كرام. المقادر ذات يوم بسفء الحصن كي أبكي الجدودا، فسالت أدمع العينين حزنا وتحنانا فبللت الخدودا. سلام معشر الأموات أنا لقينا بعدكم عيشا نكيدا، وكيف يطيب للمكلوم عيش وأحباب له سكن الوحودا. إذا ما خلتهم تلقاء عيني تكاد بي الفسيحة أن تميدا، أنا انشاهم وكيف الخل ينشى وقد عشنا بهم زمنا مديدا. وقفت على ضريح أخي وقلبي يصفق بين أضلاعي شريدا، فناديت العواطف في فؤادي وإحساسي قفال بك الفقيدا. شقيقي مهجتي يا نور عيني مزارك لو دنا مني بعيدا، سقى الله الليالي يوم كنا نعيش بها على الدنيا السعودة.